سلام حبابي، سلام تو الموند، على سلامتكم. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. ناس ولات لكم اليوم اون غوسيت فاسيل كيما عودتكم. اليوم vous allez me dire c'est quoi ce plat. اليوم حنديرو du riz au foie et aux épices. Le riz هدايا انايا je l'ai goûté dans un restaurant indo. C'était délicieux. قعد في بالي. Qu'est-ce que je me suis dit? J'ai cherché la recette. Je la partage avec vous. Restez avec moi pour préparer la recette ensemble. À tout de suite. Pour préparer notre recette اليوم, le riz au foie aux épices. Le plat, je l'ai mangé dans un restaurant indo. C'était un éclatement de saveur, c'était trop bon. Du coup, حوست على la recette. وحبيت je la partage اليوم معاكم. Donc pour les ingrédients واش لازم لنا. انا درت لهنايا لو فوا دانيو. لا حبيتو ديروا نتوما لو فوا دو فو ولا ديروا ميم لو فوا دو بولي. يجي بنين كيما ديروه يجي بنين. فوالا دونك درت انا ان بو دو فوا. واش لازم لي كيما الشرموله تاعنا لا ميم شوز. عندي 3 غوس داي، فلفل الكحل، الملح، راس الحانوت، العكري و لو جينجومبر. عندي طوماط كونسيرف، عندي البصل، عندي طوماطيش حب مسكرفجه، عندي بيان سور لو ري، وعندي l'huile. Je vais commencer par mariner le foie ديالي. فوالا نحطوه هكا كيما يقولوا ندوزنوه ونخليوه المارين. فوالا هكا نزيدلو نسكرفجلو الثوم هذاك. يحب بزاف الثوم لو فوا تاعنا كيما الشرموله تاعنا الالجيريان نديروها بالثوم. فوالا نحط لي زيبيس تاوعي، نحط شويه تاع الملح، شويه تاع فلفل الكحل، لو جينجومبر. نخلي شويه باش ندير لا صوص تاعنا. سي بور سا جي ليسي ان بو ديبيس. العكري وبيان سور راس الحانوت. فوالا ندير ان تو بتي بو دو لويل هكا. on laisse mariner. نخليوه هكا. خطيوها في فيلم اليمونتير، حطوها في الفريجيدير. en attendant on va préparer la sauce تاعنا. لو ري ديالنا pour l'instant نديرو له والو، نحطوه غير في الماء يتنفخ شويه سي تو. ومن بعد هذيك نحطوه في لاصوص. pour préparer la sauce تاعنا نحط مقلاة سخن، نديرها شويه زيت، نحط هذيك البصل ديالنا. فوالا نخليوها يتقلى. كي تكتوكه نديرو تكتوكه تاع بصل وطوماطيش نوجدوها. هاي ليك نخليوه يتقلى غير بالعقل على نار هاديه. après on rajoute la tomate et les épices. voilà, restez avec moi. هاو البصل تاعي تقلى الى كراميليزي تاع هايل. فوالا يعني نحبو هكا ما تقلقولوش، يفو غير بالعقل. خليوه نزيدلو لا ما لا والو، خليوه يتقلى غير في هذاك الزيت. فوالا دوكا انايا نرمي لا طوماط تاعي. نرمي لا طوماط، نرمي
التوابل اللي قعدوا لي ميم اللي درناهم في الشرموله تاعنا. فوالا لي ميم. دونك العكري، فلفل الكحال، الملح، راس الحانوت، جنجمبر. فوالا هكا. انا نزيد لها اون كويير تاع لا طوماط كونسيرف هكا باش تجيني حمرا بيان، ونخلوها الميجوت حتى طيب لنا تكتوكه. فوالا اونتر طون انا نوجد مقله واحده اخرى نقلي فيها هذيك الكبده ديالي. انا ما نحبش نرمي ديريكتومون الكبده ديريكتومون في لاصوص، نحب نجوزها نسوطيها شويه في الزيت. فوالا ريستي افيك موا باش نشوفوا اون فا بريباري الكبده انصامبل. دونك المقله ديالي راهي تسخن، نرمي هذيك الكبده ديالي. فوالا لكم انا الكبده دائما نحب نجوزها في الزيت، نطيبها نص طياب باش تجي روعه، تجي بزاف بنينه. فوالا فوالا الكبده ديالي حسكم ما نطيبهاش بزاف، خلاص هكا من ديزان دو مينوت غير تقلى غير شويه، تطلق لو جو ديالها هذاك، ونحبسوا لها باش نحطوها في لاصوص طوماط تاعنا اللي وجدناها. فوالا التكتوكه ديالي طابت، هاي ليك جات هايله، واحد لي صال، واحد لودور، واحد واو تاع لي زيبيس روعه. دوكا انا كاسكو جو في فير، نحط عليها الكبده اللي قلت لكم سبقت جوزتها شويه في الزيت، قلت لكم ما طيبتهاش بزاف. هاي ليك كدا، ونزيدو نخليوها تكتك شويه، الميجوت ان بو يدخلوا لي زيبيس مع هذيك التقليه ديالي، يجي روعه. واو سي ترو بون. اونتر طون انا الروز ديالي صفيتو من الماء، فوالا نغطي عليها et on revient juste après une dizaine de minutes. الريحه راهي روعه. شوفوا كش طابت لي هذيك الكبده مع التكتوكه تاعنا، طابت ما شاء الله بزاف. فوالا البصل هذاك طاب. دوكا il nous reste que faire cuire le riz ديالنا. انا كاسكو جو في فير، نحي نصفي الكبده نحيها ابار هكا باش نخلي غير لاصوص، باش نرمي لو ري ديالي. لو ري نخليه نصفيه من الماء كما قلت لكم، خليته يتنفخ انا في الماء هكا. نحي كاع ديك التكتوكه، البصل، لو ميلونج تاعي تاع الكبده مع البصل نحيوهم، نحط لو ري، نزيد ان فير دو باش هكا يطيب لي لو ري بهاد لاصوص. فوالا نحطو لو ري هذاك اللي شمخناه، هاوليك نحطوه في لاصوص تاعنا. هاوليك فوالا نحركوه بيان، ونزيدو له ان فير دو باش يطيب غير ابتي فو، ما تخليوهش حتى يتحرحر. فوالا واو جا هايل. فوالا دونك لو ري ديالي هاوليك طاب لي جا روعه.
قلت لكم انا ما نخليش حتى يعجن لي. نتوما الا ما طابلكمش بيان سور تزيدوا له الماء. كاسكو جو في فير دركا انايا نحط لاصوص تاعي هذيك اللي وجدناها، ما نحطوش كامل لاصوص، نزيدو نشمخوه شويه بلاصوص اللي قاعد اللي فيه باش يتشرب لي بيان بهذيك لو ري بالكبده. اي اون ليس ان بو بور لو دريساج تاع لاسيت تاعنا. فوالا نزيدو له 2 بوتيت مينوت ونطفيو عليه. خلاص انا لو ري ديالي هذا تاع اليوم، لا روسيت تاعنا راهي واجده. جو في بريباري نوتر اسيت، ريستي افيك موا. لو ري تاعي شوفوا كيش جا روعه. انا نزيد له من الفوق هذيك لاصوص اللي قعدت لي بالكبده. فوالا جا هايل. il faut juste l'essayer, il est trop bon. Voilà هاك لو ري ديالي. Voilà donc le riz ديالي هاوليك واجد. J'espère que vous avez suivi la recette et vous allez l'essayer. قلت لكم ما ديروها بالكبده تاع الدجاج ولا الكبده تاع الدند، تجيكم ديليسيوز بنينه. فوالا لا روسيت تاع اليوم درناها ensemble. إلا عجبتكم ma recette, n'oubliez pas de me liker, un petit commentaire me fera plaisir. Si vous n'êtes pas encore abonné à ma chaîne, je vous invite à le faire. Et voilà, نقولكم à bientôt pour des recettes faciles à faire de Nes.